كنت طيرت رقبتك بالسيف ده. في تاريخنا الإسلامي في شخصيات ومواقف تخليك تقف مذهول وتقول هو في كده فعلا. تعالوا أحكي لكم النهاردة قصة سلطان من سلاطين البنغال في القرن ال14، اسمه السلطان غياث الدين أعظم شاه. الراجل ده تميز بالشجاعة والعدل والكرم لدرجة تخليه واحد من أساطير التاريخ اللي لازم نتشرف بيهم. ونبدأ بقصة غياث الدين مع الشجاعة. بدأت من قبل ما يقعد على الكرسي. أبوه كان هو السلطان، بس مرات أبوه كانت ست حرباية تخطط للمؤامرات وتزن في ودن أبوه عشان تخلص من غياث الدين وتعين ابنها وريث للعرش. الموضوع وصل لدرجة إنها كانت عايزة تسجنه وتعميه. غياث الدين فكر ونفذ، جمع جيشه وأعلن التمرد عشان يحمي نفسه والبلد من الفساد، ودخل في مواجهة عسكرية ضد جيش أبوه في معركة مشهورة اسمها كربارة، وأصدر أمر صارم لجنوده كلهم: أبويا خط أحمر، إياكم حد يلمسه بضربة سيف أو رمح. ولما أبوه مات في المعركة متأثر بجراحه من غير قصد من حد، يعني لأنها معركة كله بيضرب في كله، غياث الدين أصبح هو الحاكم وقدر يثبت أركان مملكته ويوسع حدودها ويدافع عنها. بس الشجاعة في الحرب سهلة، الشجاعة الحقيقية هي إنك تقف قدام نفسك، ودي بقى الحكاية اللي خلت اسمه يتكتب بحروف من ذهب في التاريخ. في يوم من الأيام السلطان غياث الدين كان خارج يصطاد ويمارس رياضة الرماية بالقوس والسهم، وهو بيصوب السهم أخطأ الهدف ودخل في صدر ولد صغير، والولد ابن ست أرملة غلبانة. الولد مات والست ما كانتش تعرف إن اللي ضرب السهم هو السلطان نفسه، فطلعت تجري وهي بتصرخ على قاضي القضاة وكان اسمه الشيخ سراج الدين. القاضي بعد التحريات لقى نفسه في ورطة قدام ربنا. يعمل إيه؟ جاب ورقة استدعاء وبعت عسكري للسلطان. تفتكروا السلطان غياث الدين عمل إيه؟ عزل القاضي؟ لا. هدم المحكمة؟ أبدا. الراجل خبى سيف صغير تحت هدوم وراح على المحكمة على طول. السلطان بيفكر في إيه؟ هنشوف. وقف السلطان قدام القاضي والقاضي حكم عليه يدفع دية شرعية كبيرة للست تعويضا لها عن ابنها. السلطان طلع فلوس من جيبه ودفعها للست لحد ما رضيت وقالت عفوت. هنا المحكمة خلصت والدنيا تمام. طب السيف الصغير خده معاه ليه؟ هيسلك بيه سنانه مثلا يعني؟ القاضي نزل من على منصة القضاء ووقف بكل احترام وضرب تعظيم سلام للسلطان. هنا غياث الدين طلع السيف اللي كان مخبيه تحت هدومه وبص للقاضي وقال له: وعزة جلال الله، لو كنت لقيتك خفت مني أو حكمت بغير حق عشان أنا سلطان كنت طيرت رقبتك بالسيف ده. فالقاضي ابتسم بكل شجاعة وطلع عصاية غليظة من تحت عبايته وقال: وأنا وعزة الله لو كنت رفضت تنفذ حكم القضاء كنت نزلت بالعصاية دي فوق دماغك وأدبتك. السلطان قعد يبكي من الفرحة وحضن القاضي وشكر ربنا إن مملكته فيها قاضي بيخاف من ربنا وبيخافش من السلطان. هل سمعت عن كرم سلطان غياث الدين من قبل؟ ما كانش ليه حدود لدرجة إنه عدى بحور وبلاد ووصل لحد عندنا هنا في أقدس مكان في العالم. السلطان ده كان بيبعت قوافل بالذهب والفلوس لمكة والمدينة عشان تتوزع على الفقراء والمحتاجين، وكمان بنى مدرستين كبار جدا لتعليم العلوم الإسلامية، واحدة في مكة والتانية في المدينة المنورة، وصرف عليهم أوقاف ضخمة جدا عشان تضمن إن الطلاب ياكلوا ويشربوا ويتعلموا ببلاش لسنوات طويلة. ده غير إنه تبرع ب30,000 مثقال ذهب عشان يصلح عين عرفة عشان حجاج بيت الله يلاقوا مية يشربوها وهم يأدوا المناسك. السلطان غياث الدين أعظم شاه مات سنة 1411 ميلادي واندفن في قبر بسيط جدا في بنجلاديش. رحم الله السلطان غياث الدين، ويا رب تكون القصة عجبتكم.